السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف حالك يا أخي المكرم؟ لله الفضل والإحسان، وكيف حالك أنت؟ أنا على أحسن حال. عفوا، ما اسمك يا أخي المعزز؟ اسمي محمد، وما اسمك أنت؟ اسمي نسيب الله. ما اسم أبيك؟ اسم أبي وسيم حسن. وما اسم أبيك؟ اسمي أبي مزدلف شاه. في أي مدرسة تدرس؟ أنا أدرس في جامعة دار العلوم رحمانية بفرزون كراتشي. أخبرني المعلومات عن الأرض المقدسة فلسطين. نعم، سكن الأنبياء هي أرض فلسطين. نبي الله إبراهيم هاجر إلى أرض فلسطين. نبي الله لوط نجاه الله من العذاب بعد أن ترك قومه وهاجر إلى أرض فلسطين. نبي الله داود عاش في أرض فلسطين وبنى محرابه في أرض فلسطين. وأما عن ولده نبي الله سليمان فإنه قد حكم العالم بأكمله من أرض فلسطين. والنملة التي تكلمت مع نبي الله سليمان كانت في قرية النمل في أرض فلسطين. نبي الله زكريا بنى محرابه في أرض فلسطين. نبي الله موسى بن عمران طلب من قومه أن يدخلوا الأرض المقدسة وهي أرض فلسطين، وسموها بالأرض المقدسة لأنها طاهرة ومطهرة إلى يوم الدين. نبي الله عيسى بن مريم كانت ولادته على أرض فلسطين. السيدة مريم وهي في أشد حالات ضعف المطر لما هزت بجذع النخلة كانت في أرض فلسطين. المسيح الدجال ستكون نهايته على أرض فلسطين. يأجوج ومأجوج ستكون نهايتهم أيضا على أرض فلسطين. أرض المحشر والمنشر إنما هي أيضا أرض فلسطين. المسجد الأقصى في أرض فلسطين. الصلاة الواحدة في المسجد الأقصى ب500 صلاة وهو في أرض فلسطين. النبي صلى بكل الأنبياء وهو في أرض فلسطين. عرج بالنبي إلى السماوات العلى من أرض فلسطين. التراث العريق تجده في أرض فلسطين. مهد الحضارات هي أرض فلسطين. أرض الرسالات هي أرض فلسطين. إذن فهي رائعة الحضارة ومنطلق الجدارة، فلها من المكانة العظيمة منذ أن أعطيتها أقدم الأنبياء والمرسلين الصالحين والمكرمين المعابدين والمسلمين الراكعين القائمين الساجدين. وأقول رسالة إلى كل فلسطيني: أيها الفلسطيني المعتز بتاريخك المعتز بنسبك وحسبك، إذا سألك أحد الناس وقال لك من أنت وقل له وبكل فخر: ألا وإن من بلد الرجال، ألا وإنني من أرض فلسطين، ألا وإنني من مكان تسمع فيه صوت الآذان، ألا وإنني من أرض قد انتشر فيها الإيمان، ألا وإنني من قد أرضعتني لبن الحرية، وأب علمني حب فلسطين من الأبجدية. وكل شامخا وبكل فخر: فلسطين عربية إلى يوم الدين، وفلسطين عربية. شكرا على هذه المعلومات القيمة. ولك الشكر أيضا. السلام. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.